والله الحمد لله، الحمد لله. شوف اليوم الحقيقة عبارة système coupe، معنا لعبنا presque championnat كاملة on est classé premier. تلقى روحك اليوم في phase اللي تلعب ماتش معناها élimination directe. الحقيقة حضرنا bien ماتشونا، حضرنا comme il faut، presque les détails الكل، soit offensif soit défensif، حضرناهم comme il faut، الحمد لله. Début de match، l'entame هذيك الروح نتاع الماتش الكل، كيف كيف زاد l'entame نتاع deuxième mi-temps باهي عملناها. L'effectif الكل دار تبارك الله، اللي دخل عطى ال plus. اليوم هذاك l'effectif تاع l'Espérance، اللي يحضر يكون معناها عنده plus في وسط l'équipe. L'entame كما قلت انت باهي، هذاك اللي خلتنا peut-être نكونوا مرتاحين اكثر في وسط الماتش، لكن الحمد لله، الحمد لله، مازالت لنا خطيوه ان شاء الله. مش حاجة جديده، مش حاجة جديده. عندك public ذهب خويا، تشوف تبارك الله الفوت déplacé للجزائر خويا، عادي يطلعوا القمر، عادي تطلع القمر تلقاهم معاك خويا، تبارك الله خويا، public اللهم صلي على النبي، ربي بقى علينا الستر احنا وهما كيف كيف. كما قلت لك شوف، فما اوقات نستحقوا جمهورنا نلقاوه ديما موجود، كيما هما فما اوقات مستحقين فرحه احنا كنا à la hauteur. مازالت خطيوه ان شاء الله، ان شاء الله يكونوا كما اليوم، ومتاكدين اللي باش يكونوا متواجدين ان شاء الله بعد غدوه في ال finale. هذوكم ال source نتاعنا، هذيك ال source، source القوة نتاعنا وال force اللي موجودة في ال terrain، الدزان نتاعهم هما.